ارتفاع ضغط الدم ليس مجرد رقم على الجهاز، إنه القاتل الصامت الذي قد يهدد قلبك وشرايينك حتى في سن الشباب. دكتورة، أنا ما زلت شاباً. هل من الممكن أن يكون الصداع المستمر الذي أشعر به هو علامة على ارتفاع الضغط؟ نعم، التوتر، كثرة الملح والخمول هي الأسباب الرئيسية. الضغط المرتفع يجهد جدران الشرايين ويجبر القلب على العمل بضعف طاقته. وهل سأضطر لتناول الأدوية مدى الحياة؟ أم أن تغيير نظامي الغذائي وممارسة الرياضة يمكن أن ينقذني؟ في البداية، نمط الحياة هو الدواء. قلل من الصوديوم، مارس المشي، وسيطر على توترك لتستعيد توازن ضغطك بشكل طبيعي. قلبكم أمانة، فلا ترهقوه بالضغوط. اشتركوا في القناة لتعرفوا كيف تحمون صحتكم في كل مراحل حياتكم. سلام.